والله حبيبي بارك الله فيك. والله الحمد لله بخير. الله يسلمك ومشكور على العفو. بالعكس جيتوا اهلكم وعند اخوانكم وعيالك احنا وديرتكم. الله يحفظك. مشكور ما قصرت ومشكور انك مكنتنا ان حاضر عز الوالده وجنازتها. هاي مو غريبه عليك يا سمو الامير. والدنا الله يحفظك. مشكور ما قصرت. عايزين على الشكل. الله يحفظك. السلام عليكم. هاشم طبطباي. السلام عليكم. رشيد الطبطباي. يا هلا رشيد. طال عمرك. عبد الله بن زياد الدوسري. يا هلا عبد الله شلونك؟ طول عمرك ونشكرك على عفوك. اعوذ بالله. وهذه ميزه شيمه الكرام. وانتم الكرام الله يحفظكم. عند اهلكم واخوانكم. وانت ابونا ابو الجميع كله. الله يحفظك. طول عمرك. ويحفظك. محامي مبارك حسين الدوسري. هلا فيك. طال عمرك. الله يحفظك. الله يحفظك يا ريس. هذا ولدنا اللي طلع. الله يحييه. لا عفيتوا عنه. هذا ولد محمد. محمد طال عمرك. شلونك؟ الله يحفظك. جزاك الله خير. مشكور على عفوك وما قصرت. الله يطول عمرك. خليك لنا انت والد الجميع. جزاك الله خير. بارك الله طيبة الخاطر. طبعا. الله يمتعك بالصحة والعافية. الحمد لله على سالم. فرحنا برجعتك سالم الحمد لله. خايشم شلونك؟ والله بخير عساك بخير. اخوان الدوسري. الله يحفظك. الله يحفظك. هلا فيكم ومرحبا. ومشكور على ما سويته. الله يحييكم. الله يطول عمرك ويعافيك. صباح الخير. طال عمرك. هذا محمد. شلونك؟ يعطيك الصحة والعافية. فرحنا بجيتك سالم. الله يحفظك. الله يعطيك الصحة والعافية. ماكو مثل الكويت. الله يحفظها. بلدنا وين ما نروح لازم نرجع لها. ويحفظ شيخنا واميرنا ويحفظنا الصباح كلهم. عائلة ذلك سيان والدواسر كلهم يبلغونك السلام. ويشكرونك ويشكرون الصباح ويشكرون الحكومة ويشكرون الشعب الكويتي كافة. ما هي غريبة عليهم ولا عليك أمير الإنسانية. وكلهم يقتدون فيك. طال عمرك. سلم لي عليهم. يوصل. طال عمرك. يوصل. الله يحفظك. هذا ولدي. جاء العمر طويل. هذا ولدك. أنا ما يحتاج. طال عمرك. يا بالله ولدك. أنت أبو الجميع. مثل أبوه. يا بالله أبو الجميع. أنت الله يطول عمرك. مثل أبوه. ما يحتاج أبويا. ما يحتاج. الله يطول عمرك. أبو الجميع جاء عمر طويل. إن يا طويل العمر يعني بودنا إن نبلغك شكر وتحيات عائلة الطبطبائي كبيرها وصغيرها. رجالها ونسائها يعني حقيقة المكرمة والعفو اللي شملت فيه الدكتور وليد والأخ محمد لا شك أنه أدخل الفرح والسعادة والسرور والبهجة في نفوس الجميع. العفو اللي جاء لكم أنتم احترمتوا القضاء. الحمد لله. الحمد لله. واجب. احترموا القضاء وجو وقالوا القضاء حاضري. ان شاء الله مالك الا طيبه الخاطر. ان شاء الله ومشكور انك فتحت باب للعفو. هذا الشيء تشكر عليه. ما قصرت. باذن الله يستفيدون من المكرمه هاي باذن الله ويجون ان شاء الله ويطيبون خاطرك. والله يعني والدهم وام عيالك. اتمنى لهم ان شاء الله. الله يحفظك. مشكور. الخير. قلبك كبير ورحومه. ان شاء الله الهدوء والسكينه. احنا مقدرين وضع البلد والاجواء الخارجيه صعبه الصراحه. بارك الله فيك. سامحنا. طال عمرك. تسلم. تسلم. سلام. ما كنا بنت الخاطر.